لسلامتكم اقعدوا في ديوركم. السلام عليكم. يوم جديد وفيديو جديد. اليوم راح نركب التلفزيون في الحائط، parce que راهو مديلي بزاف l'espace في المكتب هنايا، donc راح نديرو في الحائط نتهنى منه. المهم كنت راح شريت هذا، لكن انا ما كنتش على بالي بلي مع كوندور كان يجي كلشي، يعني ال support كامل يجو باش تعلق، يجو كلش يعني معاه. فيجي هكذا، عفوا يجي هكذا ويجي كامل يركبوه. وانا رحت شريت هذا غلط ويدير 210,000، donc راح نرجعو parce que vraiment ما نحتاجوش وما نحتاجش مصروف كثير. donc هذا يتحرك شوية ال support، mais انا ما نحتاجوش، انا حابو fixe، donc ما يقلقنيش. donc تبعوا معايا كيفاش راح نركب التلفزيون في الحيط من الالف الى الياء. بقاو معنا وما تنساوش تدعموا القناة بالاشتراك وبال j'aime لهذا الفيديو. يلا ديروا لي جامات بزاف. هذه هي new day new video معايا دايما، يلا بقاو معنا. Bon، ماهوش مايل، راهي الكاميرا كي راني مركبها مايله، OK.